نستقبلوا محمد العربي المازني. يعطيكم الصحة يا سيدي. قلقت النهارين اللي فاتوا، مشيت قلت بالله خلينا نمشي نبدل الجو ونعدي نهاير في المحكمة. فكرة والله فكرة. برا قلت خلينا نشوف القضايا بتاعنا في تونس وين وصلت. ما زلت تو القضية ندعثر في واحد نلقاه يفركس على شاهد قدام المحكمة. ها اخوي تشهد معايا؟ قالوا على شنو؟ هم 40000 تشهد معايا؟ نشهد. قالوا يا اخوي 40000 مش نشهد، نشهد على روحي. قالوا كي تحب نروح المشيان. هاي قالوا شنو القضية؟ قالوا سرقت حصان. كي سكر الرئيس قول سرق الحصان، قول لي هكا هاو قف. هاي محكمة فلان فلان سرقت هذه الحصان. هذه منين؟ قالوا سيد الرئيس تو هذا وجه حصان، منين مش نسرقوا الحصان؟ قالوا عندك شكون معاه شاد؟ وقالوا السيد شاد. قامك تخلك شاد سرق الحصان؟ لا سيد الرئيس، هل يعقل هذا؟ كيف سرق الحصان؟ قال والله العظيم عرضني غير هو لقى الحصان ضايع، نلقاه حاط له حبل يفركس على الفيرما بتاعه. ايه ما فيرما؟ قال له وين حبل يا معلم؟ رانا نحكيو على السيد سرق حصان ذهب من البركه. مازال القضية الثانية يا سيدي، كان واحد عنده bracelet وخاتم ذهب وشركة، قالوا كيفاه نحيلك؟ معناتها يعمل لك braquage، ينحيك bracelet ذهب وخاتم ذهب وشركة ذهب وسكنة كاملة وراك ما تنجمش تحل فمك. قالوا ما نجمش نحل فمي يا سيد الرئيس. قالوا سكنة وراك، قالوا كيفاش ما تحلش فمك؟ ما نجمش نحل فمي. قالوا هذا غالب عليه. قالوا ما تحلش فمك. قالوا ما ولا غالب، عندي ناب ذهب خفت لزيد ينحيهولي. القضية الثالث وقف قالوا سرقت. اي قالوا سرقت سيد الرئيس. سرقت سرقت. قال ولا غالب على تسرق؟ هلا غالب. قال حالة عيني لا سكن لا ماكلة لا اصحاب، ايش تحبني نعمل؟ بدا يبكي القاضي هيك. قالوا لا سخفتني. هاي برا وعندك 5 سنين تلقى فيهم الماكلة والسكن والاصحاب. هاي سيدي القضيه اللي بعد، قال تو ما حشمت على روحك، عندك 10 قضايا تو ما حشمت تو مش عرفت. لا قال السيد الرئيس 9 برك. يا دي 10. قال هو قدام 9. قال كذب فيه. قال هو قدام مكتوبه 10. هي قالوا ولا غالب، واحد من طيحت له فمه مرتين حسبوهم 10. هاي سيدي ذي الاخراني سيدي وقف كي قالوا عليه. قال له تتحكم ب 20 سنه على جريمه قتل باطل. وقت صارت ركزوا في هذه، وقت صارت جريمه القتل قالوا انت في الحبس، عليه ما قلتليش راني في الحبس، عليه 20 سنه حرام. قالوا سيد الرئيس خفت. علاش؟ قالوا ما قول لي راني انا وقت صارت القضيه ذيك راني في الحبس. قالوا سيد الرئيس خفت، لا نقول لك راني في الحبس خفت والله العظيم لا تاخذ علي فكره خايبه. واحد يا سيدي الاخراني هذاك عبرها روحه. قالوا ما تحشمش على روحك تسرق في البلازما بتاع جارك. جارك قالوا ماكل معاه ماء وملح تسرق له في البلازما بتاعه. ليه؟ قالوا السيد الرئيس ما سرقتش البلازما. سرقت، ها الناس شاهدين عليك اللي انت سرقت ليلتها البلازما بلاك. قالوا السيد الرئيس تو انا ليلتها ذابح واحد وراسه ملوح له في شيره وصوابعه مكسوسه وركابه حاطه في شكاره وضرب بهم 5 كيلومتر شلوا واحد في بلاصه. تو لاهي نذبح في الراجل ولا لاهي نسرق في بلازما؟ بلا قال ذبح الراجل. قالوا سرقت البلازما يا سيدي. انا خارج والله، انا خارج والله مع الاخر. هذا ديما قدام محكمة. لا ça va. قلت الحمد لله شو عملت؟ قال لي مش انت تاع شكسبير؟ ها؟ هاي قلت له انا. قال لي عليك التقوى ليه؟ لا قلت له انا هو. قول والله. قلت له ايه دي انا هو بتاع شكسبير. هي ما قال لي تعرفش كيفاش؟ كيما قال شكسبير. تصفيقة كبيرة لمحمد العربي المازني.